المرأة فرضا نفسها في المجتمع، المرأة خصنا نعطيوها حقوقها، خصنا نعيدو النظر في التعصيب، خصنا نعيدو النظر في مجموعة ديال الأشياء. إذا بغيتوا تحافظوا على الاستقرار، إلا بغيتوا غير نجاملوا ونافقوا ونقولوا المرأة عندي هي بحال الثرية في الدار وعلقها، ماشي تقولها لنا، ماشي كتقولها لنا، لأنه راه الأمور كتقتضي الآن باش ما يمكنش تكون عندك مديرة في الوزارة وما يمكنش تكون عندك مسؤولة في الوزارة كيفاش كتقرر في مصير الناس، مصير الناس تجلس معك تدير معك القانون، وغدا يجي شي واحد ما عرفت منين ويدي لها حقها في الإرث ولا يتزوج عليها ولا شيء من هذا القبيل، بدعوى أنه من حقه. أنا بغيت غير حاجة واحدة نديرها في القانون، لن أعطي الحق للزوج أن يتزوج من امرأة ثانية إلا إذا أدى التزاماته تجاه المرأة الأولى، غير هادي، وهو ما خلص لا نفقة ما هز لا مسؤولية لا والو، كيجي كيقول لك بغيت نتزوج مرة أخرى، وهاديك المرأة الأولى. وذاك الشيء علاش درنا ديك la plateforme باش نعرفوا واش نفذ مصاريف الطلاق ولا ما نفذهاش، غير نعرفوا، راه ما عرفناش، راه كتلقى ما مخلص حتى شي حاجة، ولكن عنده الفلوس ديال الصداق ديال المرة الثانية. كاينه شي حاجة ماشي هي هذيك، خصنا نعيدوا النظر.